بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي طلاب وطالبات الصف السادس الابتدائي لغات في حلقه جديده من حلقات مدرسه على الهواء. Today we are going to learn a new lesson in mathematics which is the ratio among three numbers. النهارده احنا مكملين مع بعض unit 1 نتكلم فيها على الريشيو، بس النهارده هنتكلم على الريشيو among three numbers. كنا خدنا الريشيو between two numbers في الابيسودز اللي فاتت، وكمان كنا خدنا applications او real life applications ازاي احل questions using the ratio او باستخدام الريشيو properties. تمام، بسرعه كده نعمل ريفيو بشكل سريع على الريشيو. هنقول ان الريشيو is a comparing between two numbers of the same kind and unit. عندي compare between two numbers او two quantities ليهم نفس اليونت ونفس الكايند exactly. وكنا كمان قلنا ان الريشيو is used او is considered as a fraction. هي الريشيو ده الفراكشن بالظبط اللي بيكون في عندي two numbers. The first number بسميه first term والsecond number او number below بسميه second term. تمام، وكنا بنستخدم البروبرتيز الخاصه بالفراكشنز to simplify the ratio in the simplest form. تمام، طيب وكمان خدنا applications ازاي احل real life application using the ratio، وعرفنا ان في عندي words معينه بعمل لها plus وفي words بعمل لها minus او subtract للparts الموجوده عندي to find the real parts of the given question. تمام، النهارده هناخد نفس الكلام exactly بس المره دي هيكون في 3 numbers. يبقى النهارده هاخد ratio ولكن ratio among 3 numbers. هيكون في عندي 3 numbers وفي ratio between them، وهعمل نفس الكلام او نفس الستبس بالظبط كنا خدناها في الحلقات اللي فاتت to simplify the ratio. ان انا عندي ratio فيها 3 numbers وهبدا اعمل simplify للريشيو دي. هبدا اشوف common table موجود لل 3 numbers. يبقى هو نفس الستبس او نفس الديفينيشن بالظبط كنا خدناه في الحلقات اللي فاتت، ولكن النهارده هيكون among 3 numbers. اول حاجه ابدا اتكلم فيها او first idea معايا لما يكون عندي 3 numbers form a ratio ومطلوب مني ان انا اجيب السمبلست فورم للريشيو دي. يعني قلنا example كده بسيط ان انا هنا عندي simplify the following ratio، وهنا عندي 3 numbers اللي هما 6 to 8 to 18. تمام، 6 to 8 to 18، ومطلوب ان انا احط الريشيو دي in the simplest form. والسؤال كده هيكون simplify the following ratio 6 to 8 to 18. اول حاجه 6 8 and 18 each of them is an even number، صح؟ then can be divided by 2. جميل جدا. لما اعمل 6 divided by 2 هتكون equals 3. خلي بالنا لما اجي اختار النمبر اللي هعمله ديفايد لازم يكون يعني divisible لل 6 وال 8 وال 18، ال 3 numbers مع بعض. فهبدا اشتغل كالاتي، هقول 6 divided by 2 هتكون equals 3. بعد كده هقول 8 divided by 2 هتكون equals 4. طب 18 divided by 2 الانسر هتكون equals 9. يبقى انا عندي 3 to 4 to 9. طب هل ينفع اعمل ديفايد تاني؟ ممكن، هنشوف. divided by 2 3 cannot be، خلاص مش هقدر اكمل. طب divided by 3 3 اوكي عشان 3 divided 3 equals 1 بس 4 cannot be. طب ال 9 اوكي divided by 3 بس قلنا ال 4 ايه cannot be. فكده اوصل الى ان السمبلست فورم للريشيو اللي هي 6 to 8 to 18 هتكون equal 3 to 4 to 9. يبقى انا وصلنا لحاجه مهمه جدا، ان انا هشتغل بنفس الستبس بنفس الشغل بتاع الحلقات اللي فاتت. انا هبدا اعمل divide by a common number. تمام، ممكن يكون 2 ممكن يكون 3 بس الكونديشن بتاعي لازم يكون النمبر ده الديفايدز ال 3 نمبرز او التيرمز بتاعت الريشيو اللي موجوده معايا. تمام، طب لو خدنا اكزامبل تاني برضو يعني اعلى بقى شويه، يعني فكره اعلى شويه بنفس الموضوع بس نمبرز هتكون اعلى شويه. لما اقول simplify the following ratio نفس التايتل بتاعي 12 to 24 to 36، ومطلوب ان انا ابدا اعمل simplify للريشيو دي. تمام، طيب واضح جدا ان 12 و24 و36 in which table؟ ممكن table 2 عشان each of them is an even number. طب في ايه تاني؟ ممكن table 3. طب what else؟ ممكن table 4 وتable 6 وتable 12 كمان. ياه،
ممكن اختار اي تيبل من دول، اوكي. يعني في حد ممكن يختار تيبل 4 ويكمل، ممكن حد يختار تيبل 6 ويكمل، ممكن حد بقى يعني عايز يحل in one step يعمل divided by 12، لان 12 و 24 و 36 are multiples of 12. تمام. بس هنمشي step by step. انا هبدا اعمل divided by 2 عشان ما الخبطش نفسي. divided by 2 يبقى 12 divided 2 هتكون equals 6. 24 divided 2 هتكون equals 12. 36 divided by 2 هتكون equals 18. طب خلصت؟ لا. you can complete أكمل divided by 2 كمان. طب 6 divided by 2 هتكون equals 3. 12 divided by 2 هتكون equals 6. 18 divided by 2 هتكون equals 9. طب ممكن نكمل كمان. 3 6 and 9 are multiples of what؟ are multiples of 3. فهبدأ أعمل divided by 3. هنكمل كمان. يبقى 3 divided 3 equals 1. 6 divided 3 equals 2. 9 divided 3 equals 3. يبقى أنا وصلت للفاينل هنا عندي إن السمبلست فورم الريشيو اللي هي تكون 12 to 24 to 36 equals في الآخر 1 to 2 to 3. طب في حد excellent student هيعمل divided by 12 in one step. لما أعمل 12 divided 12 equals 1. 24 divided 12 equals 2. 36 divided 12 equals 3. يبقى أنا عندي يكون 1 to 2 to 3. أوكي. ده كده كان يعني إيه أول ايديا معانا إن أنا إزاي أعمل simplify للريشيو بتاعتي لما يكون في عندي 3 numbers. ازاي اعمل simplify للريشيو دي according للsteps او according للديفينيشن كنا خدناه in the previous episodes. تمام. طيب ده كده الكومن بتاعي ان انا هبدا اعمل divide ل 3 numbers by a common number. اوكي. طب لو عندي بقى حاجات تانية ان انا لو في عندي decimal numbers، لو عندي decimal numbers وبرضه عايز اعمل simplify ليهم، يعني عندي 3 decimal numbers او 2 ان شاء الله حتى 1 decimal number وعايز اعمل simplify للريشيو دي، هبدا اشتغل ازاي؟ يعني مثلا لما يكون عندي 3 numbers زي اللي قدامنا كده بيكونوا 1.5 و 3.5 و 2.5 ومطلوب مني ان اعمل simplify للريشيو دي، هبدا اشتغل ازاي؟ كنا قلنا قبل كده ان لما يكون عندي 3 decimal numbers او 2 decimal numbers لازم اول حاجه step 1 you have to remove the decimal point. لازم اشيل الديسيمال بوينت. طب ازاي اعمل replace او ازاي اشيل removing للديسيمال بوينت؟ ان انا هشوف البوينت دي after 1 digit ولا 2 digits ولا 3 digits. لو 1 digit يبقى times 10، لو 2 digits يبقى 100، لو 3 digits يبقى 1000. تمام. خلينا ماشيين بنفس الكونسبت ده في الكويستشن اللي قدامي كده، ان عندي 3 numbers 1.5 3.5 و 2.5. يبقى each of them has a decimal point والpoint بعد ايه 1 digit. just ان انا هنا هعمل times 10. طب ليه times 10؟ to cancel the decimal point. لما 1.5 times 10 it will be 15. طب 3.5 times 10 equal 35. 2.5 times 10 equals 25. اوكي. طب بعد كده 15 35 25 each of them divided by 5. صح واضح جدا divided by 5. 15 divided 5 equals 3. 35 divided 5 equals 7. 25 divided 5 equals 5. يبقى أنا هنا عندي في الآخر هوصل إن simplest form للريشيو دي 15 أو اللي كان أصلها 1.5 to 3.5 to 2.5 في الآخر هتكون 3 to 7 to 5. طبعا there is no common factor between them، فعشان كده هقول إن simplest form عندي هتكون 3 to 7 to 5. اوكي. يبقى اتفقنا تاني لو عندي decimal number او decimal form
we have to remove the decimal form. لازم اشيل الديسيمال فورم دي، لان انا هعمل لها multiply by 10 و100 و1000 عشان احولها لهول نمبر. بعد كده هبدا اتعامل عادي جدا ان divided by a common factor of the three numbers. اوكي. طيب لو عندي بقى حاجه تانية، لما يكون في عندي two numbers او two decimal numbers بس different in the decimal point او decimal يعني ايه، الديسمال بوينت بتاعتي مختلفة في البوزيشن بتاعها. يعني في نمبر الديسمال بوينت افتر 2 digits، وفي نمبر تاني الديسمال افتر 1 digit. هتعامل في الموقف ده ازاي؟ يعني عندي example بقول هنا simplified to the simplest form تاني ان 1.3 to 0.2 to 0.05. 1.3 to 0.2 ل 0.05. طيب هنا عندي البوينت افتر 1 digit في الفيرست نمبر، والبوينت هنا افتر 2 digits في السكند نمبر، في ال 1 digit برضه في السكند نمبر، والبوينت افتر 2 digits in the third number. هتعامل في الموقف ده ازاي؟ هقول ان لازم اعمل multiply by a number ليهم هما التلاتة، بس بحيث ان الديسمال point should be removed. طب لو عملت تايمز 10 اوكي 1.3 هتختفي البوينت، 0.2 هتختفي البوينت، ولكن 0.05 هيكون لسه البوينت موجودة. then you have to multiply by 100. طب ليه 100؟ علشان ال 0.05 دي لازم اشيل البوينت اللي فيها. عشان اشيل البوينت دي we have to multiply 100. بس خلي بالنا هعمل times 100 then you have to multiply 100 by each number، مش ده بس. تمام؟ يعني هبدأ أقول 1.3 times 100 use calculator تبقى equals 130. طب 0.2 times 100 تمام it will be 20. 0.05 times 100 equals it will be 5. تمام؟ يبقى 130 to 20 to 5. طيب لما يكون في عندي 3 numbers كده، وفي اليونتس ديجيت هنا بيكون 0 وهنا بيكون 0 وهنا بيكون 5، فأنا هعمل divided by، هبدأ أشتغل divided by 5. طب ليه divided by 5؟ لأن 130 و20 و5 كلهم ليهم a common factor اللي هو بيكون 5. تمام كده؟ فأبدأ أشتغل 130 divided by 5 هتكون equals 26. اوكي 130 divided by 5 هتكون equals 26. طب 20 divided by 5 الانسر هتكون equals 4. يبقى 20 divided by 5 الانسر هتكون equals 4. اخر نمبر اللي هو بيكون 5 فهعمل عادي جدا 5 divided 5 الانسر will be 1. طب ينفع اعمل ديفايد تاني؟ هشوف هنا عندي 26 2 4 2 1. there is no common factor between them. مفيش common factor طبعا except ال 1 طبعا. there is no common factor ل 26 و 4 و 1 can be divided للنمبرز دي. فهنا عندي اقول ان السمبلست فورم للنمبرز دي هتكون 26 2 4 2 1. اوكي ده كده يعتبر من ضمن الايدياز اللي عندي. برضه بالديسمال بوينت انا محتاج ان انا يعني اعمل تشيك او اعمل طبعا فوكس شويه على الجزء بتاع الريشيو دي، علشان ان انا ابدا اتعلم ازاي اعمل simplify الريشيو among 3 numbers in different cases. لما يكون whole numbers مع بعض هعمل ايه، لما يكون decimals مع بعض هشتغل ازاي، وكمان لما يكون fractions ممكن اتعامل ازاي. طب لو عندي بقى decimal مع whole number ازاي؟ يعني مثلا نقول دلوقتي simplify للريشيو موجوده معايا هنا، عندي 2.4 to 1.8 to 3، ومطلوب مني اعمل simplify للريشيو اللي موجوده معايا دي. طب هنا في حاجه ملاحظه مهمه جدا، ان هنا في عندي 2 numbers او 2 decimal numbers اللي هي 2.4 و 1.8 و 3 ده whole number ما فيهوش اي بوينت خالص. تمام؟ طب هبدا اشتغل ازاي؟
هبدأ أتعامل إن أنا هقول إن في جنب 3 دي في بوينت، هتعامل إن 3 دي فيها ديسمال بوينت، وهكتب بوينت 0. طب ليه أنا عملت كده؟ علشان يكون ال 3 numbers كلهم فيهم decimal point، وكمان يكون البوينت دي after 1 digit. وهبدأ أتعامل عادي جدا بقى إن أنا هبدأ أعمل simplify إن 2.4 و 1.8 و 3.0 هبدأ أشتغل إني times 10 times 10. طب 2.4 لما أعملها times 10 هتتحول هتبقى 24. طب 1.8 times 10 equals 18. طب 3.0 times 10 equals 30. اوكي، يبقى انا وصلت في الاخر ان النمبرز دي اتحولت بقت 24 و18 و30. تمام كده؟ طيب هبدا اشوف 24 و18 و30 divided by، تمام، divided by 2، وممكن divided 3، وممكن divided 6. اوكي، يبقى هبدا اقول انها divided by 2. يبقى 24 divided by 2 equals 12. 18 divided by 2 equals 9. 30 divided by 2 equals 15. تمام؟ طيب 12 9 15. What is the common factor between them؟ تمام، يبقى divided 3. يبقى divided 3. 12 divided 3 equals 4. 9 divided 3 equals 3. 15 divided 3 equals 5. But 12 divided 3 equals 4. 9 divided 3 equals 3. 15 divided 3 equals 5. يبقى أنا هنا عندي وصلت للsimplest form بتاعي اللي هو هيكون 4 to 3 to 5. Because there is no common factor between 4 و 3 و 5. طيب يبقى احنا فهمنا دلوقتي ان انا عندي لما يكون 3 numbers او 3 whole numbers بشوف الكومن تيبل او الهايست كومن تيبل ليهم، او بجيب الكومن فاكتور ليهم. بعد كده هبدا اشتغل dividing عادي جدا لغايه ما اوصل للسمبلست فورم، بحيث ان اوصل ل there is no common factor among the numbers. لو ما يكون في عندي decimal numbers هحولها ل whole numbers according للديسمال point after how many digits. بعد كده هبدا اشتغل ان انا اعمل divide عادي للcommon factor اللي موجود لل 3 numbers بتوعي. تمام؟ طيب برضه لو خدنا اكزامبل تاني، انا مصر ان انا اعمل فوكس على الموضوع بتاع السمبليفاي among 3 numbers لما يكون فيها decimal و whole numbers مع بعض. فلما يكون عندي اكزامبل بقول فيه simplify the following ratio، بقول 1.2 0.48 و 2. تمام، يبقى 1.2 0.48 و 2 اللي هي بتكون الهول نمبر بتاعي. اتفقنا هنا هبدا اشتغل ازاي؟ ممكن احط ديسمال بوينت هنا، تمام، وهنا بيكون في عندي 2 digits اللي هم ال 48، فهنا ممكن احط 0 وكمان 0 عشان تكون زي دي بالظبط. وممكن احط هنا برضو ايه 0 هي كمان عشان يكونوا كلهم زي بعض. كل النمبرز هنا after او البوينت after 2 digits. تمام كده؟ طب يبقى انا بقى هعمل times after 2 digits، يبقى times 100 times 100 عشان ابدا ان انا اتعامل النمبرز دي هتتحول تبقى whole numbers بس. طب 1.20 times 100 هتبقى equals 120. طب 0.48 times 100 هتبقى equals 48. نفس الكلام لما اقول 2.00 times 100 هتتحول هتبقى هنا كام؟ هتبقى 200. تمام؟ طيب يبقى كده هشوف 120 48 200 divided by divided by 2 ممكن. طب divided by 4 ممكن. اوكي، خلينا بس نمشي كده divided by 2 الاول، ممكن بعد كده هنكمل divided by 2 in the next step. 120 divided by 2 هتكون equals 60.
48 divided by 2 هتكون equals 24. 200 divided by 2 it will be 100. تمام؟ طيب لما اجي اعمل تاني divided by ممكن divided by 2 تنفع. طيب 60 divided by 2 it will be 30. 24 divided by 2 equals 12. 100 divided by 2 it will be 50. still في whole number. يعني هنا موجود عندي في 3 numbers دول كلهم بيكونوا whole numbers. فهنا هبدأ أعمل divided by 2. تاني نكمل تاني برضه divided by 2. يبقى 30 divided by 2 equals 15. 12 divided by 2 equals 6. 50 divided by 2 equals 25. يبقى وصلت في الآخر إن 15 to 6 to 25. طب ينفع نكمل؟ ممكن divided 5. طب 15 divided 5 اوكي equal 3. طب 25 divided 5 equals 5. طب what about 6؟ لا cannot be. خلاص كده. فوصل في الاخر الى ان النمبرز دي كده هي بتكون السمبلست فورم للريشيو اللي موجوده معايا. اوكي. طيب لو حبينا بقى نكمل مع بعض الموضوع بتاعنا وناخد يعني افكار تانية ان انا ازاي اعمل simplify، بس المرة دي لو خدنا fractions. لو خدنا fractions ازاي يكون عندي fractions وميكسد numbers، ازاي اعمل simplify للفراكشنز دي والميكسد numbers دي كمان معايا. تمام. فلو حبينا نبدأ كده مثلا مع بعض example هقول فيه simplify ل 3 fractions بقى المرة دي. يعني عندي 3 numbers على شكل fraction numbers او fraction form، ومحتاج ان انا اعمل simplify للريشيو دي اللي فيها 3 fractions دول. يعني مثلا عندي هنا 1 over 2 وهنا 1 over 5 وهنا 1 over 4، ومحتاج ان انا اعمل simplify للريشيو قدامي دي. طيب انا مضطر ان انا اعمل حاجه اسمها highest common factor، او نجيب المالتيبل بتاعت ال 2 وال 5 وال 4. تمام. 2 و 5 و 4. في عندي طريقه تانية ان انا ممكن اعمل 2 times 5 times 4 واعملها multiply للريشيو كلها. يعني كده في كده كدرافت كده هقول ان 2 هختار النمبرز اللي هي بتكون الدينومينيتورز اللي عندي، يبقى هختار هنا 2 times 5 times 4. 2 times 5 times 4 equals 40. طب انا هستفيد ايه بال 40 دي؟ ال 40 دي هعملها multiply لكل fraction من الفراكشنز الموجوده معايا. يعني هنا هقول مع بعض كده 1 over 2 وهنا 1 over 5 وهنا 1 quarter. تمام كده؟ طيب 1 over 2 دي هعملها multiply 40. طب 1 over 5 times 40. 1 quarter times 40. يبقى انا هعمل ايه؟ هختار 2 times 5 times 4 دي والانسر هتكون equals 40، وهعمل each ratio او each fraction من دول multiply by 40. فاقول هنا ان half او 1 over 2 times 40 طبعا calculator it will be 20. طب 1 over 5 times 40. 1 over 5 times 40 equals 8. مش مشكلة خالص بالنسبة لي. طيب بعد كده 1 quarter times 40 it will be 10. تاني احنا عملنا ايه؟ اول حاجة انا عندي 3 fractions اللي هو 1 over 2 1 over 5 1 over 4. هعمل ايه اول حاجة؟ هعمل multiply ل 3 numbers دول مع بعض. يعني هعمل 2 times 5 times 4 equals 40. بعد كده هختار كل ريشيو او كل نمبر او كل fraction من دول هعمله times 40. يعني اختار كده 1 over 2 times 40 1 over 5 times 40 1 over 4 times 40. الريشيو او الشكل ده كده هيكون equals 20. 1 over 5 دي كده تبقى times 40 تبقى كام؟ تبقى 8. 1 quarter دي كمان لما اعملها times 40 it will be 10. فاصبح هنا عندي 3 numbers اللي هم 20 و8 و10 بيكونوا whole numbers. فهبدأ اشتغل ان هم divided by a common factor اللي هو يكون divided by 2.
هي طالما هما بيكون even numbers يبقى يفضل ان انا هبدأ ان انا اعمل dividing by 2. يبقى 20 divided by 2 equals 10. 8 divided by 2 equals 4. 10 divided by 2 equals 5. اوكي، يبقى التاني 20 divided by 2 equals 10. 8 divided by 2 equals 4. 10 divided by 2 equals 5. واعتقد كده there is no common factor between 10 و 4 و 5. مفيش common factor ينفع لل 3 numbers اللي موجودين معايا دول. خلاص كده، يبقى 10 to 4 to 5 ده بيكون the simplest form للريشيو اللي كان اصلها 1 over 2 1 over 4 و 1 over 5. تمام؟ طيب لو خدنا بقى question تاني يكون فيه fractions مع whole number. fractions مع whole number، يعني عندي 3 numbers زي ما هم عادي، بس في منهم 2 fractions وفي واحد فيهم بيكون whole number. طيب ده هيبان من خلال الاكزامبل اللي معايا كده. لما اقول برضه simplify 3 و 1 over 2 و 3 quarters، مطلوب مني ان اعمل simplify للريشيو دي. طبعا احنا كنا خدنا قبل كده ان لما يكون في عندي whole number we can express this number by a fractional form. يبقى ممكن احط ده كده على شكل fraction، اللي هو ازاي؟ لما يكون هنا في عندي 3 فوي كان consider ان هو يكون 3 over 1. يبقى انا كده بكل بساطة هبدأ اقول لما يكون عندي تاني number، لما يكون عندي number او whole number ممكن اكتب النمبر ده على شكل fraction with denominator 1. لو عندي 3 يبقى 3 over 1. طب لو عندي 5 يبقى 5 over 1. طب لو عندي 9 9 over 1. اتفقنا كده؟ طيب يبقى هنا اقول 3 over 1 وال 1 over 2 زي ما هي كده و 3 quarters زي ما هي. طيب هنا عندي what about the denominators اللي هي بتكون 1 و 2 و 4. تمام كده؟ فبكل بساطة هبدأ اشتغل على مين؟ على النمبرز اللي موجودة تحت دي كده. فاقول 1 times 2 times 4 equals 8. يبقى انا كل نمبر او كل fraction من دول هعمله multiply by 8. تمام؟ يبقى ابدأ اكتب كده 3 over 1 اللي هو اول ريشيو، 1 over 2 اللي هو second ratio، واقول كده 3 over 4 اللي هي the third ratio. تمام؟ وهبدأ اعمل multiply by 8 بقى، يبقى times 8 times 8 times 8. تمام كده؟ طب 3 over 1 times 8 equals 24. 1 over 2 times 8 equals 4. 3 quarters times 8 هتكون equals 6. تاني 3 over 1 times 8 equals 24. 1 over 2 times 8 equals 4. 3 quarters times 8 equals 6. تمام؟ طب هنا عندي 24 و4 و6. هبدأ أشتغل simplify عادي جدا dividing by a whole number أو by a common factor. طيب واضح جدا إن هنا عندي 24 و4 و6 كلهم بيكونوا even numbers. فهبدأ أشتغل إن أنا أعمل divided by. تمام، هبدأ أعمل divided by 2. يبقى divided by 2. في حد ممكن يقول divided by 3 بس ال 4 كده cannot be. طب divided by 4 ال 6 cannot be. دايما نعود نفسنا لما يكون في عندي 3 even numbers فهبدأ ان انا اشتغل divided by 2. طب 24 divided by 2 هتكون equals 12. 4 divided by 2 هتكون equals 2. 6 divided by 2 هتكون equals 3. طب there is no common factor among 12 و 2 و 3. تاني كده ملخص، لما يكون عندي whole number و2 fractions او 2 fraction numbers فهبدأ ان انا احول النمبرز دي ان هي تبقى whole number، ان انا
اعمل مالتيبلاي الدينومينيتورز اللي عندي اللي هي 1 و2 و4 فوصل لها تبقى 8. بعد كده هعمل each fraction من دول كده multiply by 8 يبقى 3 over 1 دي times 8 1 over 2 دي times 8 و 3 quarters times 8. تمام. طيب معانا اتصال بس الاول من محمود من القاهره. اهلا محمود، ازيك؟ السلام عليكم. محمود ممكن صوتك تعليه بس شويه؟ واضح ان في مشكله في الكونكشن مع محمود، فيا ريت يحاول تاني ويشترك معانا في البرنامج. طيب لما اقول simplify the following بقى ratio، بس المره دي لما يكون عندي mixed بقى، لما يكون في عندي mixed numbers. طيب mixed numbers يبقى انا لازم اول ستيب احولها لفراكشن او improper fraction او fraction عادي يعني. وستيب نمبر 2 ان انا هاخد برضه الدينومينيتورز دي اعملها multiply them واحولهم للنمبرز دي كلها، احولها لهول نمبرز. تمام. طيب نمشي كده بس واحده واحده ازاي اشتغل الستبس دي كلها. اول حاجه انا عندي اكزامبل بيقول فيه 1 and 2 over 3 و 1 and quarter و 2 and half. ماشي. مطلوب مني ان انا احول النمبرز دي ل fractions. ها خدناها قبل كده في البرايمري 4 كمان الكلام ده. يبقى 1 times 3 equals 3 3 plus 2 equals 5. فدي كده بقت 5 وكنا بنسيب الدينومينيتور زي ما هو يبقى 5 over 3 5 over 3. طيب نفس الكلام في الفراكشن التاني او الميكسد التاني اللي هي 1 and 1 over 4. تمام. 1 and 1 over 4. طيب هقول 1 times 4 equals 4 4 plus 1 تمام equals 5 بس المرة دي over 4. تمام. ها 2 and half نفس الفكرة. 2 times 2 equals 4 4 plus 1 equals 5 المرة دي كام over 3. تمام. يبقى هنا عندي 5 over 3 5 over 4 سوري دي هتكون 5 over 2 excuse me 5 over 2. تمام. طيب مطلوب مني بعد كده ان انا احول النمبرز دي بقى ل whole numbers. طب ازاي؟ اول حاجه هبدا اشوف هنا عندي 5 3 و4 و2 يبقى ابدا اقول 3 times 4 12 12 times 2 equals 24. يبقى النمبرز البرودكت بتاعهم هما الثلاثه مع بعض هيكون equals 24. فايه اللي هيحصل دلوقتي؟ ان كل فراكشن من دول يبقى 5 over 3 وهنا 5 over 4 وهنا 5 over 2. Each of them should be multiplied by 24. يبقى هعمل دي كده multiply 24 multiply 24 multiply 24. تمام. لما اعمل 5 over 3 times 24 هتكون equals 40. لما اعمل 5 over 4 times 24 it will be 30. لما اقول 5 over 2 times 24 it will be 60. اوكي. فانا وصلت دلوقتي الى ان simplifying ال 3 numbers دول وصلت للشكل بتاعي اللي هو هيكون 40 to 30 to 60. تمام. طب خدنا قبل كده لما يكون في عندي الريشيو او النمبرز اللي موجوده في الريشيو دي فيها زيروز كنت هعمل ايه؟ تمام كنت هبدا اعمل divided by 10. divide 10 means ان انا هكنسل الزيروز اللي موجوده معايا، بس خلي بالنا هبدا كنسل 1 by 1. يبقى كنسل الزيرو اللي هو من 40 وكنسل زيرو اللي هو من 30 وكنسل زيرو اللي هو من ال 60. فالنمبرز هتكون شكلها 4 2 3 2 6. طيب هبدا اشوف هو في common factor للنمبرز اللي هي 4 و 3 و 6. there is no common factor طبعا except ال 1. طبعا باكد المره الثانيه ان ال 1 is a common factor for each numbers، بس لما بسال على common factor انا قصدي common factor except ال 1. اوكي.
يبقى there is no common factor لل 4 وال 3 وال 6. يبقى هنا هفضل في الاخر بقول ان السمبلست فورم عندي للنمبرز دي هتكون 4 to 3 to 6. اوكي طيب، يبقى احنا لغايه دلوقتي خدنا في النهارده اذا what is the meaning of the ratio among three numbers، وخدنا ازاي اعمل simplify الريشيو among three numbers لما يكونوا 3 whole numbers، ولما يكونوا 3 decimal numbers، ولما يكونوا fraction numbers او fraction form، ولما يكونوا mixed numbers، وكمان لما ندخل fraction مع whole number. اتفقنا كده؟ طيب نفس الكلام بقى لو عندي question بقى في ال 3 items او 3 types of numbers مع بعض، لما يكون في عندي mixed، ويكون في عندي whole number، ويكون في عندي fraction. الاكزامبل ده هيوضح اللي انا قصدي عليه. لما اقول عندي 3 numbers 1 over 2 و 2 و 1 and a quarter، ومطلوب مني ان انا اعمل simplify للنمبرز دي. اتفقنا ان اي whole number هيكون with denominator 1. تمام، وال1 over 2 ده ما فيش فيه اي مشكله بالنسبه لي، وهحول النمبر ده عشان يكون mixed number، عشان يكون fraction. 1 over 2 هيكون 1 over 2 مفيش فيه مشكله. 2 يبقى 2 over 1 مفيش فيه مشكله بالنسبه لي، وهحول ده الميكسد اللي هو 1 times 4 equals 4. 4 plus 1 يبقى 5 over 4. تمام. طيب هبدا اشوف ايه number اللي هعمله multiply لل 3 numbers الموجودين معايا دول. طيب هبدا اشوف كده مع بعض ال 2 وال 1 وال 4. ماشي، يبقى هعمل 2 times 1 times 4. 2 times 1 equals 2. 2 times 4 equals 8. يبقى انا النمبر اللي هعمله multiply لل 3 fractions دول هيكون 8. فهبدا اقول هنا 1 over 2 سبيس كده، 2 over 1 سبيس كده، 5 over 4. تمام، وهبدا ان انا اعمل multiply للنمبر اللي هو 8 ده by each fraction. يعني هنا هيكون times 8، هنا هيكون times 8، هنا هيكون times 8. 1 over 2 times 8 equals 4. 2 over 1 times 8 equals 16. 5 over 4 times 8 equals 10. اوكي، طب بين عندي 3 numbers اللي هم 4 و 16 و 10. تمام، divided by divided by a whole number. هنا 4 و 16 و 10. divided by 2 يبقى 4 divided by 2 equals 2. 16 divided by 2 هتكون equals 8. 10 divided by 2 هتكون equals 5. يبقى أنا في الآخر وصلت إلى إن السمبلست فورم للريشيو موجودة عندي هتكون 2 to 8 to 5. طب هل في common factor among 2 و 8 و 5؟ بأكد تاني except ال 1. طبعا there is no common factor between them. فهنا هبدأ أقول إن السمبلست فورم عندي للريشيو أو للنمبرز اللي هي كانت 1 over 2 2 2 to 1 and a quarter هتكون 2 to 8 to 5. اوكي، طيب لو حبينا بقى ناخد الجزء بتاع comparing between two quantities different in units. كنا خدنا examples قبل كده في الجزء بتاع ratio between two numbers. لما يكون في عندي two quantities but different in the unit كنت بعمل convert from big unit to small unit. وانا الموضوع ده محتاج ان انا اكون عارف الكونفرتنج بتاعه different units. يعني مثلا from kilometer to meter هعمل ايه، from hour to minute هعمل ايه، from day to hours هعمل ايه. ده كنا قلناه في الحلقه اللي فاتت او الحلقات السابقه، علشان ان انا اعرف ازاي اعمل simplify ل
two quantities but different in the unit. يعني لو خدنا كده بس example نفتكر بيه الفكرة دي between two numbers. يعني مثلا لو كنت بقول مثلا 3.5 متر، تمام، to 250 سنتيمتر. اتفقنا ان which is bigger in the unit هنا عندي سنتيمترز وهنا عندي مترز. المشكلة فين هنا؟ المشكلة ان البيجر in the unit هيكون المتر، فلازم انا اعمل convert من متر لسنتيمترز. طب السؤال دلوقتي how many centimeters are there in 1 meter؟ تمام، يبقى times 100. فلما اشتغل على النمبر ده هبدأ اقول كده 3.5 دي times 100 وهكتب هنا 250 سنتيمترز. طبعا ده هيكون سنتيمترز وده هيكون برضو سنتيمترز. تمام. طيب 3.5 times 100 equal 350 وهنا هيكون 250 سنتيمترز. تمام. طيب اتفقنا قبل كده لما يكون في عندي zeros لان يفضل ان انا اعمل divide by 10 او 100 او 1000 according للنمبر of zeros اللي موجود معايا. تمام كده. فهنا هبدا ان انا اعمل divided by 10. يبقى هنا عندي cancel 0 cancel 0. طب 35 divided by 10 هتكون equal 30 او 350 sorry divided by 10 هتكون equal 35. طب 250 divided by 10 هتتحول تبقى 25. تمام. طيب بعد كده عندي 35 و 25 simplified normally مفيش اي مشكله خالص ان انا هبدا اعمل divided by. تمام جدا divided by 5. طيب يبقى 35 divided by 5 equals 7 و 25 divided by 5 equals 5. طبعا there is no common factor between 7 and 5 فده بيكون simplest form موجود معي. انا همشي نفس الكونسبت بنفس الديفينيشن بنفس الستبس في الريشيو between three numbers different in the units. يعني لما اقول دلوقتي مع بعض كاكزامبل عايز اعمل simplify للنمبرز دي او للكوانتيتيز بقى دي. هقول 2 كيلومتر to 1.5 كيلومتر to 3500 meters. تمام كده. طيب واضح جدا هنا في عندي كيلومتر وكيلومتر ومتر. طب which is bigger in the unit؟ تمام الكيلومتر طبعا. طب السؤال دلوقتي how many meters are there in 1 kilometer؟ تمام 1000. فلما اجي اعمل convert from كيلومتر لمتر يبقى هعملها times 1000. يبقى هنا هقول 2 times 1000. طب 1.5 times 1000 ماشي. وطبعا هسيب 3500 زي ما هي. طيب كالكليتر عادي جدا مفيش اي مشكله خالص. 2 times 1000 equals 2000. 1.5 times 1000 equal 1500 واسيب طبعا 3500 زي ما هي. اوكي. طيب بعد كده هبدا اعمل ديفايد او كانسلنج بقى للزيروز. بس هنا في تريك مهم جدا ان النمبر ده فيه 3 زيروز وده فيه 2 زيروز وده كمان فيه 2 زيروز. فلما اجي اعمل simplify هعمل divided by the lowest number of zeros اللي هو بيكون كام؟ divided by 100. تمام. هنا cancel 2 zeros cancel 2 zeros cancel 2 zeros. وبعد كده ابدا اكتب بقى ايه الريميندرز بقى او الكوشنت هنا عندي. فاقول 20 في الانسر هنا في اول واحده وهنا بتكون 15 في السكند نمبر وهنا تكون 35 في in the third number. طيب 20 و 15 و 35 each of them can be divided by 5 because 5 is a common factor for them. يبقى 20 divided by 5 equals 4. 15 divided by 5 equals 3.
35 divided by 5 equals 7. وأوصل في الآخر إلى إن there is no common factor لل4 وال3 وال7، فده هيكون simplest form اللي موجود معي. تمام؟ طيب لو خدنا برضه example تاني، ويعتبر ده هيكون من الاكزامبلز مهمة جدا معايا، لما يكون في عندي 3 numbers تانيين أو 3 quantities تانيين، لما يكون مثلا 2.4 meters 180 centimeters و 1.5 meters أو 1/5 meters. نفس الفكرة هنا عندي بيكون المتر والمتر بيكونوا البيجر في الميجرنج يونت يعني. فهنا هعمل multiplying by 100 لأن for meter to centimeter multiplied by 100. فهنا هقول إن 2.4 دي هعملها times 100، وطبعا هسيب ال 180 زي ما هي اللي هي بتمثل لي سنتيمترز زي ما هي، و 1 and 1/5 دي times 100 هتبقى equals 120 سنتيمترز. اوكي طب يبقى 2.4 times 100 equals 240 في الانسر كده، ودي هتكون equals 180، واخر ستيب هنا معايا هتكون 120. طيب divided by 10، فلو قول 240 دي divided by 10 هتكون equals 24. 180 divided by 10 equals 18. 120 divided by 10 equals 12. بعد كده ممكن اعمل divided by 3 عشان بتكون common factor، يبقى divided by 3 يبقى 24 divided by 3 equals 8. 18 divided by 3 equals 6. 12 divided by 3 equals 4. ممكن اكمل كمان divided by 2 بقى the last step معايا هنا، يبقى 8 divided by 2 هتكون equals 4. 6 divided by 2 هتكون equal 3. 4 divided by 2 هتكون equals 2. ودي بتمثل لي السمبلست فورم اللي موجوده معايا. يبقى النهارده هنخدنا بكل بساطه lesson بتكلم فيه على ratio among 3 numbers، وخدنا ازاي اعمل simplify للنمبرز دي لو كانت whole numbers، لو كانت decimals، لو كانت fractions، لو كانت كمان الجزء الاخراني اللي كنا خدناه different في اليونتس. ويعتبر دي كده كانت اخر حاجه موجوده معانا في حلقه النهارده. Thanks ليكم. Goodbye and see you soon for the next episode.